صباح الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير. النهاردة جاءنا بيان في شدة من اللهجة، وهو اعتداء على كاهن كنيسة بئر يعقوب في مدينة نابلس الفلسطينية. وهذا الاعتداء تم الاعتداء على الأرشمنديد يوستينوس الكاهن والراهب اليوناني والرئيس الروحي لكنيسة بئر يعقوب في مدينة نابلس الفلسطينية، حيث تعرض للضرب من قبل مجهولين وأصيب بإصابات متوسطة. ووجهت دعوات عبر الفيسبوك من قبل نشطاء وممثلين عن الطائفة الأرثوذكسية تطالب الحكومة الفلسطينية باعتقال المعتدين وتقديمهم للمحاكم بأسرع وقت، وأن يعملوا على الحفاظ على سلامة وأمن الرهبان والكهنة الذين يخدمون بالكنائس في المناطق التابعة للسلطة الفلسطينية. كما أن هذا الاعتداء هو ليس الأول من نوعه على كنيسة بئر يعقوب في نابلس. الحقيقة الأمر أصبح في حدية من اللهجة الشديدة. كمان الأتراك اليونان تحتج الأتراك دنسوا دير مسيحي أرثوذكسي وجعلوه صالة ديسكو. قدم إيمانويل فرانجو العضو في البرلمان الأوروبي التابع لليونان سؤالا للبرلمان الأوروبي بشأن الإجراءات المسيئة التي تعرض لها دير مسيحي أرثوذكسي في الأراضي التركية، حيث تم تحويل دير بانجيا سوميلا التاريخي في بونتوس إلى صالة ديسكو لتلبية احتياجات التصوير التلفزيوني. وقال: اليوم نشعر بالإهانة لأن تركيا منحت الإذن بقيام حفلة إعلانية في الدير المقدس، متسائلا من المفوضية الأوروبية ما إذا كانت تعتزم للضغط على تركيا حتى لا يتكرر تدنيس مماثل في المستقبل. وكان الدير التاريخي قد بنى في وقت مبكر من القرن الرابع الميلادي، ويعتبر دير بانجيا سوميلا التاريخي أهم رحلة حج لليونانيين، ويعترف جميع المؤمنين الأرثوذكس بقيمته الدينية. وعلم موقع لينغا أن الدير الأرثوذكسي مدرج على قائمة اليونسكو كنصب ديني يقدره العالم المتحضر، والتي يتعين على تركيا احترامه، حيث يعترف العالم الحديث المثقف بالقيمة الثقافية للدير التاريخي. وتؤكد حالة انضمامه إلى قائمة اليونسكو. ومع ذلك يواصل المسلمين الأتراك استفزاز جيرانهم اليونانيين المسيحيين، حيث تم إهانة هذا النصب الذي يجلب الذكريات والحنين والقصص الشعبية التي عاشوها اليونانيون قبل احتلال الأتراك لأراضيهم. وتساءل فرانجوس: ماذا سيكون رد فعل تركيا والمسلمين داخل أوروبا وخارجها إذا حدث مثل هذا العمل في مسجد؟ وأكد فرانجوس أن الدير هو معلما من معالم، وهو أيضا ونصب تذكاري لا ينسى للأوطان المفقودة، وأن تدين رمزيتها يجعل اليونانيين الرجال والنساء يتذكرون تاريخهم الغني، ناهيك عن أن لا ينسوا الهمجية وعدم احترام الأتراك الجدد والكماليين، والتي عانى منها جميع الباباوات. ويذكر أنه عيد افتتاح الدير التاريخي عام 2010 بعد 88 سنة من الإبادة الجماعية التي ارتكبها الأتراك عام 1922. هذا خبر قد يؤسف الآخرين شيء آخر. وبالنسبة إلى وطننا الجميل مصر العزيزة التي نفتخر بها، عمرو أديب بيقول: ستات اتهرست في الأرض ينفجر على الهواء ويعلن هذا النبأ المؤسف. ستات اتهرست الأرض. عبر الإعلامي عمرو أديب عن غضبه من الاشتباكات التي وقعت أنصار لرئاسة نادي الزمالك مرتضى منصور وأحمد سليمان خلال الانتخابات التي جرت. وقال أديب خلال برنامجه الحكاية على شاشة MBC مصر:
في يوم مساء الجمعة انتخابات الزمالك شهدت أمرا مسيئا لصورة نادي الزمالك. أعضاء الزمالك المفروض أنهم صفوة المجتمع، ودول ناس عندهم قدر عالي من التعليم والتحضر، لكن بصرف النظر عن المخطئ، لكن هل ده شكل نادي الزمالك؟ وأضاف فيه شدات اتهرست في الأرض وألفاظ ما أقدرش أعرضها. هل المنافسة حامية لهذه الدرجة؟ النادي شهد خناقة على صلاة الجمعة، هل ده شيء ينفع؟ وأكمل مخاطبا جماهير الزمالك، مش عايز أقول كلمة تجرحكم، كان في انتخابات تانية زي الفل ما حصلش فيها أي حاجة واتعملت بشكل متحضر، ووقعت اشتباكات حادة بين أنصار سليمان ومرتضى خلال انتخابات مجلس إدارة النادي الأبيض التي بدأ فرز أصواتها وقت كتابة هذه السطور. كما علق أيضا الإعلامي عمرو أديب على انتهاء مباراة منتخب مصر أمام نظيره السنغالي بفوز المنتخب السنغالي ببطولة أفريقيا بعد ضربات الترجيح، وأشاد خلال برنامجه بالمجهود المبذول من قبل الفريق اليوم وخلال بطولة أفريقيا، قائلا ما حدث اليوم هو كل العطاء، ما حدش يقدر يلوم عليهم في شيء، وبالنسبة لأبو جبل اعملوا له تمثال على ما قدمه في البطولة. إن الحظ كان حليف الفريق السنغالي وظهر ذلك خلال ضربات الجزاء. محمد عبد المنعم حط الجول والعارضة قالت لا مصر مش هتفوز النهاردة، وده ما يمنعش إن ولادنا لعبوا لعب عظيم، وبقول لكم محدش يزعل، إحنا وصلنا للنهاية، وكان ممكن لو كانت العارضة اتحركت يمين ولا شمال كنا كسبنا. محدش كان متوقع إننا نوصل للنهائي. وتوج منتخب السنغال بكأس أفريقيا بعد فوزه على منتخب مصر بركلات الترجيح بنتيجة في المباراة التي أقيمت بينهم يوم الأحد السابق على ملعب استاد أولمبي بالعاصمة الكاميرونية ياوندي. وتوجه الرئيس عبد الفتاح السيسي عبر صفحته الشخصية على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك بالتحية إلى لاعبي منتخب مصر، قائلا أود أن أتوجه بكل التحية والتقدير للاعبي منتخب الوطني لكرة القدم على ما قدموه من أداء عال في بطولة كأس الأفريقية، وأكد لقد أديتم ما عليكم وكسبتم احترام الجميع وكنتم على قدر الثقة وشرفتم بلادكم، وأننا جميعا على ثقة بأنكم ستعوضون هذا اللقب وتسعدون المصريين بالصعود إلى المونديال. واستكمل ثقتنا بكم وبقيادتكم الفنية لم تهتز، فما قدمتوه يثبت أنكم قادرون على تحقيق الأفضل إن شاء الله. مصر الأجمل، مصر الأفضل، مصر هي أجمل من بلاد العالم جميعا. كمان عندنا موضوع مازالت إيران إجبار 10 عابرين للمسيح للخضوع لدروس إعادة التربية الإسلامية. المخابرات الإيرانية تجبر 10 مسيحيين من خلفيات إسلامية بالمشاركة بفصول إعادة التثقيف مكونة من 10 لقاءات يقودها رجال دين إسلاميين. إيران وتركيا لم تصمت في إهانة المسيحيين. أصدرت عملاء المخابرات الإيرانية في مقاطعة خوزستان تعليمات إلى 10 مسيحيين من خلفية إسلامية والذين تم تبرئتهم بالمحكمة من جميع التهم بالمشاركة في فصول إعادة التثقيف التي يقودها رجال دين إسلاميين. وأخبر عملاء فلك الحرس الثوري الإسلامي المسيحيين 10 بمن فيهم 8 أشخاص تم تبرئتهم في شهر نوفمبر من أي جريمة في محكمة ديزفول أنه يتعين عليهم حضور 10 جلسات مع رجال دين إسلاميين لإرشادهم مرة أخرى إلى المسار الصحيح. وكان الحرس الثوري الإيراني استدعى المزيد من المتحولين إلى المسيحية ولكنهم لم يظهروا، ولهذا تم استدعائهم ثانيا وسؤالهم عن سبب عدم ظهورهم. وكان الحرس الجمهوري الإيراني قد ألقي القبض على 4 من العابرين إلى المسيح في مدينة ديسفول في إبريل الماضي، واتهمهم بالدعاية ضد الجمهورية الإسلامية.
لأنهم شاركوا في كنيسة منزلية. ووفقا لتقرير سابق فقد استدعى الحرس الثوري أيضا معتقلين المسيحيين الأقليين للاستجواب، وقد تم مصادرة ممتلكات شخصية للمعتقلين الأربعة لمدة 6 أشهر، بما في ذلك الأجهزة الضرورية لدراسة أطفالهم مثل أجهزة الكمبيوتر والهواتف المحمولة. وتقول منظمة القلق المسيحي الدولي، وهي منظمة غير حكومية وغير حزبية مقرها واشنطن عاصمة الولايات المتحدة الأمريكية، تراقب اضطهاد المسيحيين من حول العالم، إن فصول إعادة التعليم الإسلامي الإلزامية تتعارض بشكل مباشر مع أحكام المحكمة المدنية والثورية في ديسفول، التي قالت إن المجموعة تحولت فقط إلى دين مختلف. وأشارت المحكمة الجنائية في بيان لها أن هذه الردة يمكن أن يعاقب عنها قانون الشريعة الإسلامية، لكنها غير مجرمة في قوانين إيران. وفي عام 2021 كان الحرس الثوري الإيراني مسؤولا عن 12 من 38 واقعة موثقة لاعتقال المسيحيين ومداهمة منازلهم وكنائسهم. ويعتبر التحول إلى المسيحية في إيران أمرا خطير، ويعرض المتحول إلى خطر الاضطهاد من قبل الحكومة بشكل خاص وبدرجة أقل خطورة من قبل المجتمع وعائلتهم، بحسب ما ذكرت وكالة الأبواب المفتوحة الأمريكية في تقريرها عن الحقائق في إيران. وتعتبر الجمهورية الإيرانية نموا للكنيسة داخلها هو محاولة من جانب أن نمو هذه الكنيسة هو يعتبر ضد الدولة، ولهذا غالبا ما يتم مداهمات مجموعات المنازل المكونة بشكل خاص من المتحولين من خلفيات إسلامية. وتم اعتقال قادة وأعضاء محاكمتهم وحكم عليهم بالسجن لفترات طويلة بتهمة ارتكاب جرائم ضد الأمن القومي. وعادة يمارس المتحولون إلى المسيحية إيمانهم في الخفاء. ومنذ عام 2020 وجدت دراسة استقصائية لحوالي 50,000 إيراني فوق سن 20 إلى أن 1.5% من المسيحيين يعتبروا مسيحيين. وتعتبر الجمهورية الإسلامية الإيرانية التي تحكم بالشريعة الإسلامية الشيعية 9 أخطر الدول المتعلقة باضطهاد المسيحيين من حول العالم، وذلك وفقا لقائمة المراقبة العالمية ل 2021. وفي النهاية نشكر بلدنا العزيزة مصر الجميلة التي يشعرنا بها الرئيس السيسي كل يوم أننا مواطنون مصريون لا تمييز بيننا، وبصفة خاصة عندما تم تعيين أول مسيحي رئيسا للمحكمة الدستورية. شكرا لمصر من جميع مواطنيها وجميع شعبها العميق العاطفة الذي دائما نشعر بالحب بينهم. لنا أكثر من 1500 عام، 1500 سنة، والحب ما بيننا والترابط ما بيننا جعل مصر ذخرا بين العالم. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير. ولا تنسوا اشتراككم في قناة الملكة والأمير. بسم الآب والابن والروح القدس إله واحد آمين. سفر المزامير، المزمور 16. مذهبة لداود. احفظني يا الله لأني عليك توكلت. قلت للرب أنت سيدي، خيري لا شيء غيرك. القديسون الذين في الأرض والأفاضل كل مسرتي بهم. تكسر أوجاعهم الذين أسرعوا وراء آخر. لا أسكب سكائبهم من دم ولا أذكر أسماءهم بشفتي. الرب نصيب قسمتي وكأسي، أنت قابض قرعتي. حبال وقعة لي في النعماء، فالميراث حسن عندي. أبارك الرب الذي نصحني، وأيضا بالليل تنظرني كليتي. جعلت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني فلا أتزعزع. لذلك فرح قلبي وابتهجت روحي، جسدي أيضا يسكن مطمئنا. لأنك لن تترك نفسي في الهاوية، لن تدع قدوسك يرى فسادا. تعرفني سبيل الحياة أمامك، شبع سرور في يمينك، نعم إلى الأبد. من مزامير وترتيل معلمنا داود النبي، تحل علينا بركاته آمين.
اسمع يا رب للحق، انصت إلى صراخي، أصغ إلى صلاتي. من شفتين بلا غش، من قدامك يخرج قضائي، عيناك تنظران المستقيمات. جربت قلبي تحته ليلا، محصتني لا تجد فيه هموما لا يتعدى فمي. من جهة أعمال الناس فبكلام شفتيك أنا تحفظت من طرق المتعفف. تمسكت خطواتي بأثارك فما زلت قدماي. أنا دعوتك لأنك تستجيب لي يا الله، أمل أذنك إلي أسمع كلامي. ميز مراحمك يا مخلص المتكلين عليك بيمينك من المقاومين. احفظني مثل حدقة العين بظل جناحيك، استرني من وجه الأشرار الذين يخربونني، أعدائي بالنفس الذين يكترثونني. قلبهم السبين قد أغلقوا بأفواههم، قد تكلموا بالكبرياء. في خطواتنا الآن قد أحاطوا بنا، نصبوا أعينهم ليزلقون إلى الأرض. مثله مثل الأسد القرم إلى الأفتراس، وكالشبل الكامن في عريس. قم يا رب تقدم أسرعه، نجي نفسي من الشرير بسيفك. من الناس بيدك يا رب، من أهل الدنيا نصيبهم في حياتهم. بذخائرك تملأ بطونهم، يشبعون أولادا ويتركون فضالتهم لأطفالهم. أما أنا فبالبر أنظر وجهك أشبع، إذا استيقظت 10. سفر المزامير من مزامير معلمنا داود النبي، تحل علينا بركاته أمين. لإمام المغنين لعبد الرب داود، الذي كلم الرب بكلام هذا النشيد في اليوم الذي أنقذه فيه من أيدي كل أعدائه ومن يد شاول. فقال: أحبك يا رب يا قوتي، الرب صخرتي وحصني ومنقذي، إلهي صخرتي به أحتمي، ترسي وقرن خلاصي وملجئي. أدعو الرب الحميد فأتخلص من أعدائي. اكتنفتني حبال الموت، وسيول الهلاك أفزعتني. حبال الهاوية حاقت بي، أشواق الموت انتشبت بي. في ضيقي دعوت الرب، وإلى إلهي صرخت، فسمع من هيكله صوتي، وصراخي قدامه دخل أذنيه. فارتجت الأرض وارتعشت، أسس الجبال ارتعدت وارتجت، لأنه غضب. صعد دخان من أنفه ونار من فمه، أكلت جمر اشتعلت منه. طأطأ السماوات ونزل، وضباب تحت رجليه. ركب على كروب وطار، وهف على أجنحة الرياح. جعل الظلم سترة حولهم، مظلته ضباب المياه وظلام الغمام. من الشعاع قدامه عبرت سحبه برد وجمر نار. ارعد الرب من السماوات، والعلي أعطى صوته بردا وجمر نار. أرسل سهامه فشتتهم، وبروقا كثيرا فأزعجهم. فظهرت أعماق المياه وانكشفت أسس المسكونة. من زجرك يا رب، من نسمة ريح أنفك. أرسل من العلي فأخذني، نشلني من مياه كثيرة. انقذني من عدوي القوي ومن مبغضي، لأنهم أقوى مني. أنقذني من عدوي القوي ومن مبغضي، لأنهم أقوى مني. أصابوني في يوم بليتي، وكان الرب يسوع سندي. أخرجني إلى الرحب، خلصني لأنه سر بي. يكافئني الرب حسب بري، حسب طهارة يدي يرد لي. لأني حفظت طرق الرب، ولم أعصى إلهي يسوع المسيح. لأن جميع أحكامه أمامي، وفرائضه لم أبعدها عن نفسي. وأكون كاملا معه، وأتحفظ من اسمي. فيرد الرب لي كبري، وكطهارة يد أمام عينيه. مع الرحيم تكون رحيما، مع الرجل الكامل تكون كاملا. مع الطاهر تكون طاهرا، ومع الأعوج تكون ملتويا. لأنك أنت تخلص الشعب البائس، والأعين المرتفعة تضعها. لأنك أنت تضيء سراجي، الرب يسوع المسيح إلهي ينير ظلمتي. لأني بك اقتحمت جيشا، وبإلهي تصورت أسوار. الله طريق كامل، قول الرب نقي، ترس هو لجميع المحتمين به. لأنه من هو إله غير الرب،
ومن هو صخرة سوى إلهنا؟ الإله الذي ينطقني بالقوة ويصير طريقي كاملا، الذي يجعل رجلي كالإيل وعلى مرتفعاتي يقيمني، الذي يعلم يدي القتال فتحنى بذراعي قوس من نحاس، وتجعل لي ترس خلاصك، ويمينك تعضدني ولطفك يعظمني. توسع خطواتي تحتي فلم تتقلقل عقبات اتبع أعدائي فأدركهم ولا أرجع حتى أفنيهم، أسحقهم فلا يستطيعون القيام، يسقطون تحت رجلي. تنطقني بقوة للقتال، تسرع تحتي القائمين علي، وتعطيني أقوية أعدائي ومبغضي أفنيهم. يصرخون ولا مخلص إلى الرب فلا يستجيب لهم، فأسحقهم كالغبار قدام الريح، مثل طين الأسواق أطرحهم. تنقذني من مخاصمات الشعب، تجعلني رأسا للأمم، شعبا لم أعرفه يتعبد لي. من سماع الأذن يسمعون لي، بنو الغرباء يتذللون لي بنو الغرباء يبلون ويزحفون من حصونهم. حي هو الرب يسوع، ومبارك صخرتي، ومرتفع إله خلاصي، الإله المنتقم لي، والذي يخضع الشعوب تحتي. منجي من أعدائي، رافعي أيضا فوق القائمين علي. من الرجل الظالم تنقذني، لذلك أحمدك يا رب في الأمم، وأرنم لاسمك القدوس. برج خلاصي لملكه، والصانع رحمة لمسيحه لداود ونسله، إلى الإصحاح 19 لإمام المغنين. السماوات تحدث بمجد الله، والفلك يخبر بعمل يداه. يوم إلى يوم يذيع كلاما، وليل إلى ليل يبدي علما. لا قول ولا كلام لا يسمع صوتهم، في كل الأرض خرج منطقهم، وإلى أقصى المسكونة كلمتهم. جعل للشمس مسكنا فيهم، وهي مثل العروس الخارج من حجلته، يبتهج مثل الجبار للسباق في الطريق. من أقصى السماوات خروجها، ومدارها إلى أقاصيها، ولا شيء يختفي من حرها. ناموس الرب كامل يرد النفوس، شهادات الرب صادقة تصير الجاهل حكيما. وصايا الرب مستقيمة تفرح القلب، أمر الرب طهر ينير العينين. خوف الرب نقي ثابت إلى الأبد، أحكام الرب حق عادلة كلها. أشهى من الذهب والإبريد الكثير، وأحلى من العسل وقطر الشهادة. أيضا عبدك يحذر بها، وفي حفظها ثواب عظيم. السهوات من يشعر بها، من الخطايا المستترة ابرئني. أيضا من المتكبرين أحفظ عبدك، فلا يتسلط علي. حينئذ أكون كاملا، وأتبرأ من ذنب عظيم. لتكن أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك يا رب يسوع المسيح، يا صخرتي. والمزمور 20 لإمام المغنيين، مزمور لداود. ليستجب لك يا رب في يوم الضيق، ليرفعك اسم إله يعقوب. ليرسل لك عونا من قدسه، ومن صهيون ليعضدك. ليذكر كل تقدماتك ويستثمن محرقاتك، ليعطيك حسب قلبك ويتمم كل رأيك. نترنم بخلاصك وباسم إلهنا، نرفع رايتنا ليكمل الرب كل سؤالك. الآن وعرفت أن الرب مخلص مسيح، يستجيب من سماء قدسه بجبروت خلاص يمينه. هؤلاء بالمركبات وهؤلاء بالخيل، أما نحن فاسم الرب إلهنا نذكر. هما جسوا وثقتوا أماما، نحن فقمنا وانتصبنا. يا رب خلص، ليستجيب لنا الملك في يوم دعاؤنا، والمجد لله دائما آمين.